تعالي رايحه فين؟ تعالي النهارده كل البنات بتسالني على ابره النضاره السكين بوستر وبتدوم قد ايه واعملها ولا ما اعملهاش. كل الاسئله دي هنجاوب عليها في الفيديو النهارده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما بنعمه وصحه وستر. صلي على النبي كده الاول في الكومنتات وتعالي ما اقولك. ابره النضاره او ابره السكين بوستر عباره عن زيوت بتتحقن في البشره وبتدوم من اسبوع ل 10 ايام. تمام كده. فازاي استعيد بما ان احنا الدنيا مش احسن حاجه وكل حاجه غاليه وبتتعمل برقم كده محترم؟ تعالي النهارده اقول لك ازاي تعمليها في البيت. هتعملي ابره السكين بوستر، هتروحي عند اي مشتل جنبك وتجيبي لي منه 5 ورقات نعناع و5 ورقات ريحان بورقهم عيدان كده، وتروحي البيت تغسليها كويس جدا وتجيبي كوبايه ميه وتحطي فيها اللي تقطفيهم كده زي الملوخيه، وتحطي الورق ده في قلب كوبايه الميه وتعلقيها على نار هاديه خالص. ويستحسن تكون كاتل او براد ازاز، حاجه ازاز يعني مش معدن. وبعدين تسيبيهم على نار هاديه لحد ما الكوبايه تبقى نص كوبايه. طيب عايزه اعملها جل يا ابله اماني، مش عايزه اعملها كمادات، ممكن تضيفي معاهم معلقه بذور كتان. تمام كده. نكمل بقى. خدنا السائل اللي احنا خدناه ده وصفيناه، هتسيبيه لما يبرد وبعدين تضيفي عليه نص كوبايه ميه ورد، وبعدين تعلقيها على النار تاني لحد ما تبقى اقرب للسخنه من البارده. بمعنى عايزاها تسخن عشان هنعمل كمادات ميه سخنه بورق النعناع والريحان وميه الورد عشان نفتح المسام ونزيد من نضاره البشره. هاخد بالقطنه واحطها في القطن الطبي واحطه في قلب الميكس اللي انا عملته ده، سواء كان ورق النعناع والريحان وميه الورد او معاهم بذور الكتان، سيان في الاتنين. وتاخدي بالقطنه وتعملي مساج لبشرتك لمده من 10 دقايق لربع ساعه متواصل. تمام كده. ويستحسن برضو كل ما تحسي ان الميه دي بردت او الخلاصه اللي احنا بنشتغل بيها دي بردت، تدفيها برضو شويه. وبعد كده تشطفي او تمسحي بشرتك شويه، وبعدين تبخيها لي ميه ورد، تقفلي المسام، وبعد كده تستني شويه، وبالليل وانت جايه تنامي تجيبي لي ميكس من 3 زيوت. ميكس من 3 زيوت: زيت الجزر، زيت الكافيين. زيت الجزر ده تريتينول اصلي، زيت الكافيين ده انتي اكسده وبينور البشره وبيخليها مش عايزه اقول لك. زيت لبان الذكر بيشد البشره وبيخليها قمر. دي اول وصفه، ده السكين بوستر. والفرق بينه وبين الفيلر حقن وابر تحت الجلد، وعباره عن الفيلر والبوتوكس عباره عن اللهم صل وسلم وبارك عليك يا محمد بكتيريا، وبيسيبوها تنشط. واعملي سيرش وشوفي كلامي ده. فانت عشان تعملي بديل الفيلر بقى كمان ممكن تعملي ايه؟ تجيبي لي زيت الخميره. الناس اللي بتقول لي ما بعرفش اعمل زيت الخميره، هتجيبي لي معلقتين خميره فوريه، وتجيبي نص كوبايه زيت جوز الهند على شمعه. عارفه يعني ايه على شمعه؟ شمعه تدفيه حاجه بسيطه خالص، وبعدين تحطي فيه المعلقتين في نص كوبايه زيت جوز الهند المعلقتين الخميره، وتطفي النار بعد ما دفيتي الزيت يدفى، بس يدفى، وتحطي فيه الخميره المعلقتين الخميره، وتحطيها في حاجه غامقه وتسيبيها لمده 4-5 ايام، وكل يوم تقلبيها وترجيها. وبعد كده تصفيها او ما تصفيهاش عادي، وتاخدي بايدك وتعملي مساج كده نفس اللي احنا عملناه بالسكين بوستر. وقولي لي ايه رايك. الوصفه دي حلوه جدا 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 ومجربه، وتقدري تعمليها على رقبتك وعلى ايديكي. ومستخلص زيت الخميره او الخميره دي حلوه جدا جدا. ولو عايزه حاجه تانية يبقى الحلبه، هتجيبي لي معلقتين حلبه حصى في نص، تسيبيهم منقوعين في ميه لمده ليله كامله، وبعدين تاخدي الخميره دي الحلبه تغليها على النار وتحطي معاها بذور كتان، وتاخدي ده تستخدميه كل ليله. عايزه تتخلصي من رائحه الحلبه، حطي معاها معلقه بن. بعد ما تغلي كده زودي معلقه بن، هتلاقي الدنيا ريحه الحلبه راحت خالص. الحاجات دي كلها طبيعيه وحلوه وبتستخدم في مستحضرات كتير جدا جدا جدا، بس احنا طبعا بنحب السهل، والسهل ده بيجيب اضرار كتير. وابدأي وانت صغيره علشان لما سنك يكبر تتمتعي بجمال طبيعي. انا مش بقولك ان كل ده غلط ولا انا عارفه ان كل البنات بتحب الترندات، بس ابدأي بدري عشان تحافظي على بشرتك وترممي جلدك. عايزه بعد كده بقى تنفخي تعملي اللي انت عايزاه، مفيش مشاكل خالص. النهارده قلت لك على السكين بوستر، وعايزه اقول لك ان المكعبات اللي احنا عملناها دي اللي هي مستخلص النعناع والريحان، وممكن تضيفي عليهم معلقه حلبه كمان لو انت عايزه حاجه تانية، وتصبيهم في قلب التلاجة وتعمليها مكعبات وتشتغلي بيها
زي مكعبات النضاره وتلفيها على بشرتك، حلوه جدا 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 جدا. وجربي اعملي سبسكرايب بقى للقناه علشان يوصلك مني كل جديد. واي حاجه اسالي وقولي، سيبي سؤالك في الكومنت وانا هرد عليكي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.